شلون شوفوا شوفوا يجمعوا طلاب. هاي القبعات تصير بالدونكيات. بالدونكيات. هاي ضربة طلاب بالدونكيات. بس ارتاح بس ارتاح. هاي اعتداء قبعات على الطلاب. هاي الدونكيات السياسيين. اعتداء على الطلاب. ساعة التحرير. بالمخيم هنا يضربوني ثمانية. ليش؟ بالتواثي. ليش؟ جلطت ليش؟ ليش انا ذبحت الحياة؟ هذا ذنبه اللي قتل بالحسين، هذا ذنبه. ليش تضربوني؟ انا جابك يحب العراق. هاي ايش تسوي العراق؟ ايش تسوي هذا بتاع ضريبتك. انا صارك. انا صارك منو ضربك؟ السراي. اخ لا تدافع. هاي الحالة. هاي الحالة هنا. ليش؟ ليش ضربك؟ ليش؟ لا تدافع تعال شفتهم ضربوني. ضربوني. ضربوني بنيه. ضربوني بنيه.